في كلمة يا أخي علقة في تفضل. وما نسيتها منك. تفضل. تقول يعني غلطة عمري إني ولعت سيجارة سويت نفسي رجال. يعني أنا أفهم إن أغلب الشباب اللي أعمارهم من 18 17 20 يعني على أساس إنه يثبت ويبرهن إني أنا رجولتي كاملة والكامل وجه الله إني لازم أولع سيجارة. هل هو فعلا هذا اللي حاصل؟ والله إن يمكننا في عمرهم شباب يعني عمره 18 17 16 كنا نشوف اللي أكبر منا بسيجارته وذا وشنب وغترة وعقال وذا، ليه ما نقلدهم؟ نعتبر انه لو شربنا السيجارة بنصير رجاجيل زيهم يعني كبار وكبرنا. هذا قصدي. يعني في بالك ان المرجلة بالدخان متعلقة بالدخان. وإحنا شباب مراهقين مش كبار، صغار بال15 بال16 بال17 نشوف هالكبار بسجايرهم نقول يا ريت نصير مثل. بس انت تجاوزت المعقول ابو محمد، 80 سيجارة في اليوم يعني أربعة بكتات باليوم. نعم باليوم. نعم. كيف كنت تتحمل انك ما كنت عادي يعني، بس ما كنت يعني اركض، ما كنت مع العلم اني كنت رياضي سابق يعني بس اني ما كنت افكر انه في يوم من الايام بأصل لهالمستوى اللي هو ما عاد اقدر امشي كثير. الان لو اقوم واجلس خلاص تعبت. انا انوم بهذا. لا اله الا انوم بالاكسجين. الى متى؟ لأن الله ياخذ امانته. الله يطول في عمرك. يعني الموضوع مستمر معاك على طول. انت خلاص حتى لو بتطلع مكان تروح لو اطلع بانبوبه الاكسجين انت. بس الانبوبه اشوف انا كبيره ما هي صغيره. لا في صغار عندي. عندي صغار وعندي كبار وعندي اللي اطول مني واطول منك. الله. هذه كم تاخذ بك وقت الاكسجين هذا تقريبا؟ يعني لو طلعت مثلا خارج البيت ممكن تاخذ معي 3-4 ساعات، 2.5 ساعات بس يكون معك بديل احيانا. بس انا ما اطول برا يعني، اطلع من البيت لمدينة الملك فهد الطبية راجع فيها وارجع البيت بس. يعني الان ما تروح مكان ابو؟ لا والله ما عاد اروح يعني، ادعى صحيح بس ما اقدر والله. لانه حتى اول كان بعربية ولا اروح. الان كيف عربية واكسجين؟ لا اله الا الله. فاتعب.